لينا. لينا وفجي. اه. واش رايك نعيطوا لعمو يزيد؟ اذا اطفال، حاب كامل نسمعكم، حاب في البيار شتو اللي في Alger Centre عند la Grande Poste، لازم يسمعوكم كامل، نسمعكم كامل تعيطوا عمو يزيد، عمو يزيد كامل. ماشي اسمع، ماشي اسمع، كملي كملي. يزيد عمو. سلام عليكم، سلام سلام، شرفنا بحضوركم يا ضيوفنا الكرام، فالعم يزيد يرحب بكم وألف تحية أهديها لكم. سلام عليكم، سلام سلام، شرفنا بحضوركم يا ضيوفنا الكرام، العم يزيد يرحب بكم وألف تحية يهديها لكم. لا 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 جيتونا برضاكم لبيتوا دعوانا، واحنا يا بلقاكم مقلوبنا فرحانا، فالعم يزيد يرحب بكم وألف تحية أهديها لكم. جيتونا برضاكم لبيتوا دعوانا، واحنا يا بلقاكم قلوبنا فرحانا، العم يزيد يرحب بكم وألف تحية يهديها لكم. لا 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 ما أحلى رؤياكم نورتوا يا أحبابنا، إن شاء الله يهنا بالكم في ذي الليلة معانا، فالعم يزيد يرحب بكم وألف تحية أهديها لكم. ما أحلى رؤياكم نورتوا يا أحبابنا، إن شاء الله يهنا بالكم في ذي الليلة معانا، العم يزيد يرحب بكم وألف تحية أهديها لكم. شكرا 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 شكرا. إذن وألف تحية أهديها لكم. مرحبا بكم، مرحبا بكم في حفل ختام مدينة عمو يزيد الترفيهية للأطفال في طبعتها الثانية. هذه المدينة من تنظيم بلدية الجزائر الوسطى برعاية مجمع الشروق وشركة رامي. رحتوا رسمتوا يا أطفال عند رامي. إذن من بعد كاين مفاجأة، الأطفال اللي عندهم الرسومات الجميلة راح نقولوا أساميهم هنا وراح تروحوا تستلموا الجوائز نتاعكم. يا أخي راكم شابين، راكم هايلين اليوم يا أطفال. إذن مرحبا بكم، مرحبا بكم. الأولياء كذلك، أولياء كذلك. شكون اللي يجي كل يوم؟ واو، برافو برافو. على كل حال رانا تفاهمنا باللي المرة الجاية إن شاء الله راح ندير لكم شهادة تقديرية تاع الوفاء، الوفاء نتاعكم لأنكم أوفياء. إذن مرحبا بكم، مرحبا بكم، شكرا. واش يقولوا بالعلم؟ زكي شوف الشاطرة هذه، واسمك؟ ياسمين. ياسمين. بالعلم ترقى الأمم. ترقى الأمم، برافو بنتي. شكون اللي يقدر يقول لي شاطر شاطر شاطر؟ كنت نقول وين راك. مرحبا بك، مرحبا بك. شكون اللي يقدر يقول لي مقولة ولا حديث ولا على العلم؟ شكون اللي يقدر يقول لي؟ اعطيني الشاطر تاعنا، ذكرهم باسمك وليدي. يانيس. يانيس. العلم يبني بيوتا لا عماد لا، والجهل يهدم بيوت العز والشرف. العلم يبني بيوتا لا عماد لها، والجهل يهدم بيوت العز والشرف. برافو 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 وليدي برافو. استنى انا نشوف البرام هذا اللي طلع دركا. تعال تعال، اروح اروح. واسمك؟ واسمك؟ ها؟ اسمه؟ سمير. ها؟ سمير. واسمه؟ سمير. اوه، شحال في عمرك؟ 2 ans. اوه، 2 ans. 3 ans. 3 ans. 2 ans. 3 ans. واش هو يقول 2 ans؟ حاب يقعد صغير. ها، حبيت تقعد صغير سامي؟ أنا. Tu veux rester jeune يقول يا اخي. Oui. Voilà، حب يقعد صغير. تعالي بنتي، واسمك؟ روحي بنتي، قولي لنا واسمك. أنايس. انايس، واش راك يا انايس؟ شحال في عمرك؟ 6 ans. واش طلعتي؟ علاش طلعتي؟ واش حبيتي تقولي لعمو يزيد؟ نحبك tonton يزيد. اوه، انا تاني نحبك بنتي، بوسيني. Bravo bravo، انا تاني نحبك بنتي. اقعدوا معنا، اقعدوا معنا هنا، اقعدوا هنا. تعال اروح سامي هنا. Voilà، اذا مرحبا، انا تاني نحبكم كامل يا اطفال. مرحبا بكم وشرفتوني وشرفتونا بالحضور تاعكم اليوم. شكون يزيد يقول لي حديث ولا مقولة عن العلم؟ شوف الشاطر هذاك. واسمك وليدي؟ سامي حماش. سامي، الله يبارك. شحال في عمرك سامي؟ 9. 9 ايام؟ 9 سنين. اه، بالي 9 سمانات، 9 سنين، الله يبارك. قول لي وليدي، واش هي العلم نور والجهل ظلام. العلم نور، bravo bravo bravo. اذا العلم نور. زيد شوف شوف الشطره هذه. واسمك بنتي؟ نيلة. نيلة، شحال في عمرك نيلة؟ 8 سنين. 8 سنين. قولي لنا. العلم نور والجهل ظلام. العلم نور، قالوها تاني بنتي، bravo bravo. اي نحوس على وحده، نحوس على واحد الجملة نحبها بزاف. شوف الشاطر هذا وش يقول. واسمك وليدي؟ ريان. ريان، شحال في عمرك ريان؟ 7 سنين. 7 سنين. وش هي؟ العلم نور. العلم نور. يلا شوف الشاطره هذه هنا. واسمك بنتي؟ يمينة. يمينة، مرحبا بك يمينة. قولي لنا. العلم نور والجهل ظلام. العلم نور. اسمك بنتي؟ دينا. دينا، شحال في عمرك؟ 10، 11. اوه، قالت لي 10، اوه 11، مالا 10:30 sûr. 11. 11، ونسيتي شحال في عمرك؟ معليش، 11 يوم. 11 عام. اه، ماشي 11 سمانه. اذا 11 سنه. قولي لنا بنتي. أطلب العلم من المهد إلى اللحد. اطلبوا العلم من المهد الى اللحد. Y a pas d'âge pour le savoir. لازم الانسان يطلب العلم مهما كان سنه. هذه اللي كنت نحوس عليها. برافو بنتي، bravo bravo. اذا عندك مقولة اخرى ثاني؟ شاطرين، نعطي لها الميكرو. قولي بنتي. من زرع حصد ومن سار على الدرب وصاد. وصل. وصل. اه، وصل. Bravo bravo. تعالي تعالي بنتي، اروحي تعالي. واسمك بنتي؟ تتيا. وش راكي؟ لاباس. ملي بدينا وانت تجي كل يوم. ايه. عجبتك المدينه؟ عجبني. تعلمنا بزاف حوايج ولا لا لا؟ ايه. تعلمنا نسمعوا لبعضنا، نحترموا بعضنا بعض يا اخي. ايه. مليح. مليح. هيا خلاص، قعدي معنا ومن بعد واش تغني لنا؟ ايه. واش تغني من بعد؟ واش تعرفي تغني؟ نحياتي. ويلتي. ايه. برافو بنتي، bravo bravo، الله يخليك بنتي. قعدي معايا، قعدي معايا. اذا معليش نعاودوا قلمي ومن بعد نغنوا ويلتي باش تغنيها معايا وتقولي يا حياتي يا اخي. Voilà، الله يبارك الله يبارك. يلا كامل معايا: قلمي قلمي صغير الحجم. قلمي قلمي صغير الحجم، ولكن بفضلك سمت كل الأمم نحو القمم، فالعلم رهين بك قلمي. قلمي قلمي صغير الحجم، ولكن بفضلك سمت كل الأمم نحو القمم، فالعلم رهين بك قلمي. به أرسم وبه أكتب ما يجول في خاطري، أحمله أينما. أذهب. يصحبني في مشواري، به أرسم وبه أكتب ما يجول في خاطري، أحمله أينما أذهب. يصحبني في مشواري. قلمي قلمي صغير الحجم ولكن بفضلك سمت كل الأمم نحو القمم، فالعلم رهين بك قلمي. قلمي قلمي صغير الحجم ولكن بفضلك سمت كل الأمم نحو القمم، فالعلم رهين بك قلمي. كل علم دونه وروى تاريخ الأزمان، فالقلم دوما يحفظه حتى لا يمحيه النسيان. كل علم دونه وروى تاريخ الأزمان، فالقلم دوما يحفظه حتى لا يمحيه النسيان. قلمي قلمي صغير الحجم ولكن بفضلك سمت كل الأمم نحو القمم، فالعلم رهين بك قلمي. قلمي قلمي صغير الحجم ولكن بفضلك سمت كل الأمم نحو القمم، فالعلم رهين بك قلمي. قلمي آية من القرآن، وهو أول خلق الله، سخره رب المنان، له في الدين والدنيا مكان. قلمي آية من القرآن، وهو أول خلق الله، سخره رب المنان، له في الدين والدنيا مكان. قلمي قلمي صغير الحجم ولكن بفضلك سمت كل الأمم نحو القمم، فالعلم رهين بك قلمي. قلمي قلمي صغير الحجم ولكن بفضلك سمت كل الأمم نحو القمم، فالعلم رهين بك قلمي. شكرا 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 شكرا. إذا يا أطفال، بالعلم ترقى الأمم. لازم تقراو مليح، على بالكم لازم تقراو مليح. تحبوا تقراو؟ نعم. شحال جبتي المعدل بنتي؟ 9 pile. 9 pile؟ نوضع 9 pile. Bravo bravo بنتي. 9 جابت 9 pile، إذا تسبيخة عليها 9 c'est très bien. بصحتك بنتي، بصحتك بصحتك 9 pile. وانت يا شحال جبتي الشاطره؟ ماكش حابة تقول لي؟ معليش انا فهمت علاش ما حبيتش تقول، خربتيها وقيله. ها؟ نسيتي؟ وراي ماماك. ماماك sûr ما تنساش. 7:52 هاي قالت لك يماك على 7:52 دقيقة نوضوا صباح. كيفاش تنسي المعدل ديالك يا الشاطره؟ فاهمينا. 7.52 شفاي عليه، en plus معدل مليح. عندك معدل هايل بنتي يا اخي. شاطرة شاطرة شاطرة. الله يبارك الله يبارك. اذا ولادنا كامل كامل ربي ينجحهم ان شاء الله وربي يوفقهم. شكون اللي يقدر يجاوبني؟ تحبوا الالغاز؟ OK. شيء يسمع بلا اذن ويتكلم بلا لسان. شيء يسمع بلا اذن ويتكلم بلا لسان. Une chose qui entend sans oreille et qui parle sans langue. تعرفوها؟ Voilà. شوف الشاطرة هذه، واسمك بنتي؟ هديل. هديل، شحال في عمرك هديل؟ 11 سنة. 11 سنة، الله يبارك. وش هو الجواب؟ الهاتف. واو، تعالي تعالي، خلينا الوقت. شاطرين شاطرين بزاف، شاطرين شاطرين. تصفيق عليها، تصفيق عليها، تصفيق عليها، كامل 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 كامل. تعالي بنتي، وش عندك جواب آخر؟ وش هو؟ المذياع. المذياع لا يسمع، يهدر برك. الراديو يا أخي يهدر برك. وي بلدي الكمبيوتر وش يسمع؟ يسمع ها؟ نهار داروا اللغز هذا ما كانش كاين الكمبيوتر. لا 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 وليدي، non، عبالكم ولادنا عندهم واحد التفكير، تفكير vraiment سليم سليم. نقول لكم حاجة، هو في الالغاز باش نتفاهموا، في الالغاز بالمرات كاين عده حلول، كاين عده حلول، حنا ناخذوا الحل الارجح، يعني la solution qui se rapproche le plus de la logique. هذا ما كان ممكن انه انتم شاطرين تسيبوا لنا حل اخر. عندك حل اخر ثاني؟ التلفاز. لا لا، التلفاز لا، تلفاز تلفاز لا يسمع، يتكلم فقط يا بنتي، لا يسمع يا اخي. هو الهاتف، هو الهاتف، تليفون يسمع ويتكلم، ما عنده لا لسان لا ودنين يا اخي. اعطيني الهدية تاع الشطره هذه. تعالي بنتي، تعالي تعالي. اذا رامي راعي حصة مع عمو يزيد، راعي حصة ولادنا تحت جناحنا، وراعي مدينة عمو يزيد الترفيهية، يهديك هذه الهدية متواضعة، إن شاء الله تستفادي بها. قولي لهم حاجة. شكرا عمو يزيد. ربي طول عمرك بنتي، قعدي معنا قعدي معنا، ديروا لها مكان الشطرة هذه، ديروا لها مكان. voilà، وأنت كي لابسة robe de soirée ما تقوليناش اسمك؟ قولي واسمك. صح، واسمها la robe de soirée اللي كي لابستها؟ روحي قول لي. معليش معليش معليش، واش حبيت تقول لنا؟ ما فهمتش. واش حبيت تقول لي؟ أبو يزيد. حبيت تقول لي أبو يزيد؟ مرحبا بك وليدي، مرحبا بك. ويلاتي كامل حبيتوا ويلاتي، كامل حبيتوا ويلاتي. نعم تعرفيها؟ تعرفوها ويلاتي؟ شكون اللي يعرفها؟ غني بنتي، اعطي لها الميكرو. غني لعمو يزيد. أمي نحبك يا أمي، نحبك يا أمي، ونحبك يا أبي، وأنتم في جنبي، ديما ساكن في قلبي. برافو. أقول لك كي غنيتي هكذا، نحبك يا أمي نحبك يا أبي، نغنوها هي ومن بعد نغنو ويلاتي. معليش، شكون اللي يعرف نحبك ماماتي تاني؟ شكون اللي يعرفها؟ تعرفها؟ واسمك؟ أيمن. أيمن، غنينا نحبك ماماتي. نحبك ماماتي ونحبك أباتي، نحبكم يجري سني ديما ساكن قلبي. نحبك ماماتي ونحبك وسر سعادتي. عاود نحبك يا أمي. نحبك يا أمي ونحبك يا أبي، حبكم يجري سني ديما ساكن قلبي. برافو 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 برافو. بصح أنا حبيت نمد هدية، حبيت نمد هدية للي يقول لي الآية تاع طاعة الوالدين كاملة كاملة. تعرفيها؟ شوف الشطرة اللي قدامك. واسمك بنتي؟ إيمان. إيمان، شحال في عمرك؟ 8 سنين. 8 سنين. قولي لنا الآية بنتي. وقضى ربك ألا تعبد إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. واو برافو، تصفيقة تصفيقة كامل. يا أطفال، على بالكم طاعة الوالدين مهمة جدا جدا جدا. لا تقل لهما أف. على بالكم باللي كي الابن ولا البنت يعني كي يشوف برك خزرة ماشي مليحة في والديه، عرش الرحمن يتزعزع. على بالكم البر بالوالدين مهم جدا، لازم طاعة الوالدين. تعالي بنتي، تعالي الشاطرة، تعالي، أعطونا تصفيق عليها. شكرا شكرا شكرا. شاطرة في الدراسة بنتي؟ نعم. شحال جبتي المعدل؟ 8.93. واو، تصفيقة أخرى، تصفيقة أخرى، كامل 8.93. شاطرة شاطرة. إذا بنتي رامي راعي برنامج مع عمو يزيد ومدينة عمو يزيد الترفيهية وحصة ولادنا تحت جناحنا يهديك هذه الهدية المتواضعة للشطارة ديالك. اقعدي معنا بنتي، اقعدي معنا. إذا نغنوا كامل نحبك يا أمي. أروحي. شاطرة أنت يا، شحال في عمرك؟ اسمع حافظة نحبك يا أمي نحبك يا أبي، ما تعرفي شحال في عمرك؟ شحال في عمرك؟ قولي لي شحال في عمرها؟ 6 سنين. 6 سنين. أروحي غني لنا تشوف بنتي. نحبك يا أمي ونحبك يا أبي، حبكم يجري في دمي ساكن قلبي. برافو، تصفيق عليها تاني. واش عندك؟ كلمة على الأم. قولي لي بنتي واسمك؟ عبير. عبير، واش حبيتي تقولي لنا عبير؟ الجنة تحت أقدام الأمهات. برافو برافو، الجنة تحت أقدام الأمهات. واش حاب يقولنا؟ واش حاب يقول؟ اعطي له الميكرو زكي. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه يقول الله وكل مما من صدقة الحياة من إيمان أمشوا السلام إذا قولوا لا إلا الله. واسمو نسيم. على بالك نسيم غير انت اللي فهمت واش قلت، بصح معليش. شحال في عمرك نسيم؟ 4 ايام. 4 سنين. عم بالي 4 سمانات. 4 سنين. الله يبارك، شاطر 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 شاطر. اذا تغنوا كامل معايا. قول لي الشاطر واش حاب يقول لنا؟ الام مدرسة اذا اعددتها اذا اعددت شعبا طيبة طيب الاعماق عراقي. معليش معليش معليش. الأم مدرسة إذا أعددتها أعددت شعبا طيب الأعراق. voilà وليدي، شاطر شاطر شاطر. برافو برافو برافو. تغنوا كامل معايا. لا أقول لكما أف ولا أنهركما. نعاملكم بلطف ونأمركما. غنوا معايا. لا أقول لكما أف ولا أنهركما. لا أقول لكما أف ولا أنهركما. نعاملكم بلطف ونطيع أمركما. نعاملكم بلطف ونطيع أمركما. يلا كامل معايا. نحبك يا أمي نحبك يا أبي. نحبك ماماتي نحبك أباتي، انتم حياتي وسر سعادتي. نحبك يا أمي ونحبك يا أبي، حبكم يجري في دمي وديما ساكن قلبي. تعبت في تربيتي خلقي وأدبي، تعبت في تربيتي خلقي وأدبي، وكذا راحتي نورت لي دربي، وكذا راحتي نورت لي دربي. نحبك يا أمي ونحبك يا أبي، حبكم يجري في دمي وديما ساكن قلبي. نحبك ماماتي نحبك أباتي، انتم حياتي وسر سعادتي. لا أقول لكما أف ولا أنهركما، لا أقول لكما أف ولا أنهركما، أنا عاملكم بلطف ونطيع أمركما، نعاملكم بلطف ونطيع أمركما. نحبك يا أمي ونحبك يا أبي، حبكم يجري في دمي وديما ساكن قلبي. نحبك ماماتي ونحبك أباتي، انتوما حياتي وسر سعادتي. يا رب ارزقهما جنة من الجنات، يا رب ارزقهما جنة من الجنات، واغفر لهما الذنب يا رحمن، واغفر لهما الذنب يا رحمن. نحبك يا أمي ونحبك يا أبي، حبكم يجري في دمي وديما ساكن قلبي. نحبك ماماتي ونحبك أباتي، انتوما حياتي وسر سعادتي. ويلاتي يا ويلاتي ستعاقبني معلمتي بأشد العقاب. روحي تشوف غني هنا. ويلاتي يا ويلاتي لم أقم بواجبي، سعاقبني معلمتي بأشد العقاب. عودي غنينا، عودي عودي. ويلاتي يا ويلاتي لم أقم بواجبي، سعاقبني معلمتي بأشد العقاب. تعرفي تغنيها؟ روحي روحي قدامها. تعرفي تغنيها انت تاني؟ هيا غنوها مع بعض. ويلاتي بلا ويلاتي يا ويلاتي لم أقم بواجبي، سعاقبني معلمتي بأشد العقاب. يلا كامل معايا. ويلاتي تغنوا كامل معايا، تعرفيها؟ روحي غنينا ويلاتي. ويلاتي يا ويلاتي ما بيش معلمتي يا شد عباري. برافو. اذا كامل معايا ويلاتي يا ويلاتي. يلا غنوا غنوا كامل كامل كامل. ويلاتي يا ويلاتي لم أقم بواجبي، تعاقبني معلمتي بأشد العقاب. ويلاتي يا ويلاتي لم أقم بواجبي، تعاقبني معلمتي بأشد العقاب. قبل بدء الدرس قالت أروني واجبكم، وضعت يدي فوق رأسي وصار صوتي أبكم. قبل بدء الدرس قالت أروني واجبكم، وضعت يدي فوق رأسي وصار صوتي أبكم. ويلاتي يا ويلاتي لم أقم بواجبي، ستعاقبني معلمتي بأشد العقاب. ضيعت وقتي سودا باللعب مع رفاقي، نسيت فروض الغدا وصرت الآن في مأزقي. ضيعت وقتي سودا باللعب مع رفاقي، نسيت فروض الغدا وصرت الآن في مأزقي. ويلاتي يا ويلاتي لم أقم بواجبي، ستعاقبني معلمتي بأشد العقاب. بدأت معلمتي تجول عبر الصفوف تراقب واجب كل تلميذ، وحين وصولها عندي قالت أريني واجبك، فلم أتمالك نفسي وشرعت بالبكاء وقلت لها كلا لم أقم. صرخت وعطتني صفرا، وعوقبت بكتابته أكثر من 100 مرة. كلا لم أقم به، صرخت وعطتني صفرا، وعوقبت بكتابته أكثر من 100 مرة. ويلتي يا ويلتي لم أقم بواجبي. ستعاقبني معلمتي بأشد العقاب. من اليوم فصاعدا سأهتم بواجبي، وتلميذا مجتهدا لأفرح أمي وأبي. من اليوم فصاعدا سأهتم بواجبي، وتلميذا مجتهدا لأفرح أمي وأبي. ويلتي يا ويلتي لم أقم بواجبي، ستعاقبني معلمتي بأشد العقاب. برافو برافو، شكرا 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 شكرا. شكون اللي عمره ما طلع؟ شوف شحال اللي عمرهم طلعوا. طلعوهم يقولوا ما طلعناش. معليش معليش، احنا ماذا بينا اليوم في سهرة الختام الأطفال اللي عمرهم ما طلعوا يطلعوا اليوم، باش على الأقل يا أخي. لمن راكي تروشي؟ لمن راكي تروشي؟ ماما. ماما، واش حبيتي تقولي لعمو يزيد من قبيله؟ حبك بزاف. ماما انا نحبك بنتي، ماما انا نحبك. واسمك؟ كوثر. كوثر، الله يبارك. وانت يا واسمك؟ نهله. نهله، واش حبيتي تقولي عمو يزيد؟ نحبك. ماما انا نحبك. واش؟ نحبك عمو يزيد. الله يبارك. ماما انا نحبكم، ماما انا نحبكم، ماما انا نحبكم. واش رايكم دركا نديروا تقدير للاطفال اللي ربحوا sixième فال cinquième كما يقولوا. تعلمنا. لا لا تحبهاش. واش سنه تقرا؟ السنه الرابعه، العام الجاي تحبها. تحبوها ولا ما تحبوهاش؟ مبروك النجاح عليكم. ها؟ ثالثه، سنه ثالثه راك باقي لك عامين هكذا. توكا ربي يوفقكم كامل. واش حبيتي تربحي؟ هديه؟ الله يبارك. bien sûr بنتي تربحي. واشن بنتي واشن؟ نربح. واش تربحي؟ مازال ما بديتيش. نحبك عمو يدين. ان شاء الله. واشن؟ نحبك عمو يدين. الله يبارك الله يبارك. معليش معليش. بيتنا يا أحلى بيت، يا مأوايا في حياتي، فيك ترعرعت تربيت، فيك أجمل ذكرياتي. بيتنا يا أحلى بيت، يا مأوايا في حياتي، فيك ترعرعت تربيت، فيك أجمل ذكرياتي. برافو برافو. إذن بيتنا يا أحلى بيت. بيتنا يا أحلى بيت، يا مأوايا في حياتي، فيك ترعرعت تربيت، فيك أجمل ذكراتي. بيتنا يا أحلى بيت، يا مأوايا في حياتي، فيك ترعرعت تربيت، فيك أجمل ذكراتي. أنت مخبأ أسراري وكذا حكاية أيامي، فمنك تنور أفكاري وعندك كبرت أحلامي. أنت مخبأ أسراري وكذا حكاية أيامي، فمنك تنور أفكاري وعندك كبرت أحلامي. بيتنا يا أحلى بيت، يا مأوايا في حياتي، فيك ترعرعت تربيت، فيك أجمل ذكراتي. بيتنا يا أحلى بيت، يا مأوايا في حياتي، فيك ترعرعت تربيت، فيك أجمل ذكراتي. ليس سواك ما يسترنا، فيك نلقى راحتنا، تحت سقفك الدافي تجمع شمل عائلتي. ليس سواك ما يسترنا، فيك نلقى راحتنا، تحت سقفك الدافي تجمع شمل عائلتي. بيتنا يا أحلى بيت، يا مأوايا في حياتي، فيك ترعرعت تربيت، فيك أجمل ذكراتي. بيتنا يا أحلى بيت، يا مأوايا في حياتي، فيك ترعرعت تربيت، فيك أجمل ذكراتي. أنت مخبأ أسراري وكذا حكاية أيامي، فمنك تنور أفكاري وعندك كبرت أحلامي. أنت مخبأ أسراري وكذا حكاية أيامي، فمنك تنور أفكاري وعندك كبرت أحلامي. بيتنا يا أحلى بيت، يا مأوايا في حياتي، فيك ترعرعت تربيت، فيك أجمل ذكراتي. بيتنا يا أحلى بيت، يا مأوايا في حياتي، فيك ترعرعت تربيت، فيك أجمل ذكراتي. ليس سواك ما يسترنا، فيك نلقى راحتنا، تحت سقفك الدافي تجمع شمل عائلتي. ليس سواك ما يسترنا، فيك نلقى راحتنا، تحت سقفك الدافي تجمع شمل عائلتي. بيتنا يا أحلى بيت، يا مأوايا في حياتي، فيك ترعرعت تربيت، فيك أجمل ذكراتي. بيتنا يا أحلى بيت، يا مأوايا في حياتي، فيك ترعرعت تربيت، فيك أجمل ذكراتي. برافو برافو برافو. هكذا خلاص، هكذا هكذا. مدرستي مدرستي كم أحب مدرستي، اسمها دوما في شفتي، أشد بها كأغنيتي، هي كنز المعرفة، فلتحيا مدرستي. زكي اعطينا الميكرو للشاطرات هادو. مدرستي مدرستي كم أحب مدرستي، اسمها دوما في شفتي، أشد بها كأغنيتي، هي كنز المعرفة، فلتحيا مدرستي، فلتحيا مدرستي. يلا كامل معايا، مدرستي كم أحب مدرستي، كامل. مدرستي مدرستي كم أحب مدرستي، اسمها دوما في شفتي، أشد بها كأغنيتي، هي كنز المعرفة، فلتحيا مدرستي، فلتحيا مدرستي. مدرستي مدرستي كم أحب مدرستي، اسمها دوما في شفتي، أشد بها كأغنيتي، هي كنز المعرفة، فلتحيا مدرستي، فلتحيا مدرستي. اسمها دوما في شفتي، أشد بها كأغنيتي، هي كنز المعرفة، فلتحيا مدرستي، فلتحيا مدرستي. بكسب العلم تتبناني، على مستقبلي ترعاني، يا بيتي الثاني وشطر من شطر حياتي، وشطر من شطر حياتي. بكسب العلم تتبناني، على مستقبلي ترعاني، هي بيتي الثاني وشطر من شطر حياتي، وشطر من شطر حياتي. فيها مع إخواني، أمضي إليها بتفاني، ألعب وأمرح بأماني، هي قصري ومملكتي، هي قصري ومملكتي. أدرس فيها مع إخواني، أمضي إليها بتفاني، ألعب وأمرح بأماني، هي قصري ومملكتي، هي قصري ومملكتي. ما أبهاها لا تنساني لا أنساها، ويزيد في قلبي هواها، سنة من بعد سنتي، سنة من بعد سنتي. ما أحلاها ما أبهاها لا تنساني لا أنساها، ويزيد في قلبي هواها، سنة من بعد سنتي، سنة من بعد سنتي. مدرستي مدرستي كم أحب مدرستي، اسمها دوما في شفتي، أجد بها كأغنيتي، هي كنز المعرفة، فلتحيا مدرستي، فلتحيا مدرستي. اسمها دوما في شفتي، أجد بها كأغنيتي، هي كنز المعرفة، فلتحيا مدرستي، فلتحيا مدرستي. شكرا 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 شكرا. إذن لا تحزنوا حان الوداع يا أصدقاء، كل الأيادي في ارتفاع إلى اللقاء. لا تحزنوا حان الوداع يا أصدقاء، كل الأيادي في ارتفاع إلى اللقاء. لا ننساكم، لا تنسونا، أحببناكم، سنعود في موعد جديد مع بعتونا الأغنية تغنوا كامل معنا. لا تحزنوا حان الوداع يا أصدقاء، كل الأيادي في ارتفاع إلى اللقاء. لا تحزنوا حان الوداع يا أصدقاء، كل الأيادي في ارتفاع إلى اللقاء. لا ننساكم، لا تنسونا، أحببناكم، أحببتونا، سنعود فانتظرونا في موعد جديد مع عمو يزيد. لا ننساكم، لا تنسونا، أحببناكم، أحببتونا، سنعود فانتظرونا في موعد جديد.